السلام عليكم. في التمرين ان شاء الله غادي نحاولوا نديرو ديمونسيونمون ديال واحد السيستيم بسيط، ماشي شي حاجه. هادي راه لو ديسان 2 دي. هنا غتلقاو لو ديسان 3 دي. كما كتشوفوا كاين واحد لا بلاك دون كونسترومون هنايا، عندها واحد ليبيسور وعندها واحد لا هوتور بي ولا واحد لا لونغور بحال هاد الشكل. ها هو بي. هنا كاين واحد لي فور ابليكي ديال 8 كيلو نيوتن، وهاد لي فوق غادي يبقى غادي غيوصل لواحد لو بولون هنايا ولا بيان غوبي. المهم هو اننا عندها واحد الديامتر اللي خاصو يتكالكولا، و غادي يوصل لهاد لا بلاك دونكاسترومون اللي عندنا في لافان. الوغ غنبداو بهاد الغوبي ولا بيان هذاك البولون اللي عندنا هنايا، غنحسبوا ليه لو ديامتر ديالو. دابخي هاد لو ديسان اون 3 دي غيمكن لينا نعرفو بلي هاد الغوبي هذا ابليكي عليه واحد ليساي ديال سيزايمون. يعني غادي يكون عندنا الغوبي كومسا عليه واحد ليفور ديال الرياكسيون ديال ديك لا بلاك اللي هي هادي، وعليه واحد ليفور ديال اكسيون ديال هاد لا بار سيلندريك اللي عندنا هنايا. دونك هاد ليفور هذا اللي عندنا هنايا ديال 8 كيلو نيوتن. افور ان افور، المهم وهنا كاين افور ديال الرياكسيون ديال 8 كيلو نيوتن. دونك سيزايمون التالي عندنا l'effort ولا bien l'effort normal sur surface cisaillée صار من طو admissible ولا admissible ولا RPG بجوجهم كنخدمو بهم في سيزايمون. الوغ باش نجبدو شناهي لا فالور ديال هادو متعلقين ب RE la résistance d'élasticité ولا bien le contrainte d'élasticité بحال عندنا RG. عندنا RG اللي هو الريزيستانس او ليسمون اللي كيساوي 0.5 مضروبة في RE، و RPG كيساوي RG sur 2. en général هاد 2 كيكون فاكتور سيكوريتي، يعني كيقدر ياخد دي نومبر اخرين، ولكن عامة في لي كالكول كنخدمو ب2. في العامة كنخدمو ب2. فوالا دابا مزيان. الوغ يمكن لينا نشوفو من دابا باللي باش نكمل لكم هادشي بالنسبه كيما خليناه هنايا خاصنا RPG. الوغ RPG كتساوي RG sur 2 كتساوي 0.5 RE sur 2 كتساوي RE sur 4. فوالا RE على حساب المعطيات هي 240 ميجا باسكال. دونك اش ولا عندنا 240 على 4 كنظن هي 60 ميجا باسكال. مزيان. دابا يمكن لينا نكملو الكالكيل ديالنا. الوغ بقى لينا دابا
شنو هي ان هي ديك 8 كيلو نيوتن، و السيرفاس سيزيي شحال من سيرفاس سيزيي. الا شفتو هنايا مزيان ملي هادي غتجر وكان عندنا هنايا لو سيزايمون ديال هاد الكوبي، غادي تقطع من هاد لافاس وهاد لافاس، من جوج ديال لي فاس. دونك سيرفاس سيزيي هي جوج فوا لا سيرفاس. لا سيرفاس هادي غتكالكولا بالديامتر ديال الكوبي، حيت الكوبي كيتقطع من الديامتر ديالو. الوغ هادي باغ سويت غتعطيك جوج مضروبه في السيرفاس ديال الديامتر. شنو هي السيرفاس ديال واحد السيركل؟ هي بي دي 4 كاري سور 4، هي بي دي 2 سور 2. يعني بغينا نكملو الكالكول ديالنا، غتولي عندنا 8 كيلو نيوتن سور بي دي 2 على 60 ميغا باسكال. 8 كيلو نيوتن سور بي دي كاري سور 2 على أصغر من 60 ميغا باسكال. هي هادي مشكلة. كنت ملي كتبغي تصايب شي فيديو عاد باش بنادم كيبدا يغوت حداك، وبداو كاع المشاش كيفيقو والماطر كيخدمو والدراري كيبداو يبكيو. الماسونية ما علينا. هاد الحساب غادي يعطينا في الاخر 8 كيلو نيوتن بطبيعة الحال ميغا باسكال هو النيوتن سور مليمتر كاري. دونك 8 مضروبة في 10 لبويسونس 3، حيت هادشي خاصو يكون بالنيوتن. هنا بي جوج غطلع الفوق، 60 نجيبوها هنا، وهادشي يبقى صغر من الديامتر او كاري. وفي الاخر الديامتر هو جوج مضروبة في 8 10 بويسونس 3 بي 60 او كاري. مزيان. حساب كالكولاتريس عطاتنا 9.21 كيساوي 9.21. غنأغونديوها للماكسيموم زعما مليمتر بخي. عطينا الديامتر كيساوي 10 مليمتر. فوالا مزيان. دابا غادي نشوفو الديمونسيونمون ديال ديك لا بلاك دونك انسترومون. الا شفناها من هاد الجهه مثلا بكوب غادي تكون بحال هاد الشكل. هنا كاين داك لو بولون، صافي. هنا فوالا هنا كاين داك لو بولون، وهادي هي لا بلاك ياك. دابا لا بلاك هنا كانسترومون مزيان. لا بلاك كتسوبي داك لي فور بلانترميديير ديال داك البولون، يعني البولون هو اللي كيخليها توصل لهداك لي فور. داك البولون كيابوي في اول لقطه في هنا في هاد الثقبه، يعني لي فور ما غاديش تبروباجا ديريكتومون لهنا، غادي يكون في هاد الثقبه هي الاولى. الوغ خاصنا هاد البلاصه لا كونترانت اللي مابليكيه فيها تكون صغر من سيغما ادميسيبل. هاد لا كونترانت كتسمى لا كونترانت دابوي، سيغما دابوي خاصها تكون صغار من سيغما ادميسيبل. مزيان. بيها نيت غادي نقدروا نجبدوا هاد ليبيسور ديال ديك لا بلاك ليبيسور مزيان. الوغ غادي تكون عندنا كالتالي، كنديرو ان اللي هو لي فور نورمال مقسومه على
l'épaisseur اللي عندنا fois le diamètre ديال هنا. بحال قلتي داك ليفور كيكون شاد هاد البلاصة كاملة، كيكون l'épaisseur اللي عندك هنا مضروب في لو ديامتر اللي عندك. هنا عندك واحد l'épaisseur، هنا عندك واحد لو ديامتر، حيت ضروري هنا خصها تكون سيرفاس، خص تكون عندك هادشي بالمليمتر كاري. فوالا صار من سيغما ادميسيبل. سينو الا ما حسبناش بلا كونترانت دابوي وحسبنا غير لي فور نورمال، ما غناسيغوش بلي هاد النقطه هادي اللي هنا فيها ما غادا تشوه ولا ما غاتشوهش. ليسونسيال واني سيستيم ما خاصوش يكون فيه الحس ديال لو ريسك. الوغ سيغما ادميسيبل كما قلنا هنايا، هاي سيغما ادميسيبل ديال التراكسيون هي 120 ميغا باسكال، حيت هنا عندنا اسي ديال التراكسيون ياك، يعني عندنا اسي ديال التراكسيون بكونترانت دابوي. مزيان، حيت كاين اسي ديال التراكسيون اللي فيه البروفيل كامل كيتجر، وكاين غير واحد لا سيكسيون دابوي هي اللي كتجر. مزيان، كنتمنى يكون هادشي مفهوم. الوغ غتعرضوا على الورقه شويه. ان هو 8 كيلو نيوتن مضروبه في 10 بويسونس 3 شي بميغا باسكال عاوتاني، مقسومه على لابيسور معروفش، والديامتر جبناه اللي هو 10 مليمتر صغار من سيغما ادميسيبل اللي هي 120 ميغا باسكال. يعني هادشي ساهل. دابا هنا تولي عندنا لابيسور خاصو يكون كبر من 8 مضروبه في 10 بويسونس 3 120 مضروبه في 10. لابيسور كيساوي بقينا 0.60 اللي هي 7 مليمتر. الوغ لا بلاك خاص تكون عندها 7 فهاد لابيسور. بالنسبة للبي ما عندناش شي دوني بريسي، خلينا بي. دابا الا فهمتو مزيان اش جالس كنخبر انا من قبيله، قلنا باللي ليفور كان ترونسميزا لهاد لاباك هاد لا بلاك دونكاسترومون بداك الانترميديير ديال البولون. يعني هاد البلاصه هي اول واحده غتانفلونسا بداك ليفور، من بعد غادي تباسيه لهنايا الكور اللي عندنا هنايا. الوغ من ورا ما تسالات لانفلونس اللي طرا عليها وما تاثراتش، حيت ديجا تفيريفاو لي ديمونسيون، يعني هادي بهاد لي ديمونسيون ما غتشوهش. الوغ هنا دابا غادا تاكل الدق، هذه هي اللي خاصها دابا تحمل، حيت صافي هاد البلاصه راها كتحمل. اللي كان كيفيريفيها هو ليبيسور، حسبنا ليبيسور. الوغ خصنا نشوفو هاد البلاصه واش غتحمل. ليبيسور مفروض على هاد البلاصه، مفروض عليها، ولكن اللي ما مفروضش عليها هو بي، هو اللي خصنا نشوفوه دابا. باش نشرح لكم اش طاري هنايا، غناخدو البلاصه الفخاجيل هنايا كاع، هي هاد البلاصه. لا سيرفاس ديال هاد البلاصه فين اتاكي داك لي فور، هي لا سيرفاس ديال ديك البلاصه شنو هي؟ هي في الاصل شنو كتكون؟ كان كيكون بي مضروبه في ليبيسور، كتكون بي مضروبه في ليبيسور، ولكن هذيك لا سيرفاس اللي عندنا هنا ماشي بي فوا ليبيسور، هي بي ناقص لو ديامتر ياك، بي نقص منها الديامتر مضروب في ليبيسور، هي بي ناقص لو ديامتر. حسبناه شحال هو؟ لقينا 10. نكتب هادي في الاول
قلبشهم هادو، راه زعما كنقلب هادو في الاصل هاديك تكتب كترسم بحال هكا. يعني هو ما كاين مشكل، المهم تفهمو نتوما وصافي. ديامتر. دابا علاش عاودت هاد الكتبه دابا هاد الكتبه علاش عاودتها؟ المهم ما كاين باس. الوغ ملي غنكمل دابا عندك هادشي علاش درناه هنا، هادشي درناه باش نجبدو ليبيسور، هادشي درناه باش نجبدو لو ديامتر، حيت هادشي غنصورو ليكم في الاخر وغتلقاو التصويره، غادي نحاول نحطها ليكم في الديسكريبسيون. anyway فين هنا غادي نخدمو على بي. دابا نخدمو بكونترانت نورمال ولا اكسيال. لا كونترانت اكسيال ان عاوتاني زعما سيغما خاصها تكون صغار من سيغما ادميسيبل، عطاتك كيما قلنا لكم ان على السيرفاس اللي عندنا مقسومه سيغما ادميسيبل، اصغر من سيغما ادميسيبل. وشنو هي هادي؟ 8 كيلو نيوتن بار شاده معنا 60 مضروبه في 10 بويسونس 3 حتى تشي بميغا باسكال كيما العاده. اس راه هي السيرفاس اللي يلاه وريتها لكم هنايا هادي ولا الفوقانيه، المهم نفس العباره. بي موان ديامتر مضروبه في ليبيسور اصغر من 120 ميغا باسكال. مزيان ديش عليا راه كون نيمه فهادشي ديال الاوراق. المهم يبان لكم وصافي. الوغ ليبيسور ديجا جبدناه 7 و بي ما معروفش، و الديامتر راه 10 شي كامل كيعطينا 8 كيلو نيوتن مضروبة في 10 بويسونس 3. هادشي هذا فزاو الجهة الاخرى ونهولو هاديك، دونك 120 مضروبة في ليبيسور اللي هو 7 صغار من بي ناقص ديامتر. ديامتر نجيبوه للجهة الاخرى تولي عندنا 8 مضروبة في 10 بويسونس 3 على 120 مضروبة في 7 زائد ديامتر غتعطيك بي. الوغ لقيناها 19.52 هي 20. الوغ بي تساوي 20 مليمتر. مزيان. بالنسبة للديمونسيومون ديال هاد هاد لابار سيركولار سيلندريك، على حساب مش في التمارين، في الاغلبيه ديال التمارين كيعطيوكم دي كونديسيون ديال سيكوريتي براتيك. يعني ديجا هاد لي زيسي كيكونوا دي كونديسيون ou bien des relations كيكونوا بين دوك لي ديمونسيون لي ديجا كالكوليتو، ليبيسور لو ديامتر ديال البولون بي، فهمتي شي حوايج بحال هكاين، شي حوايج بحال هكا بين قوسين اللي كيخليوك انا كتكالكولي داك الديامتر. مثلا كتلقى بلي لو ديامتر هذا دي 2 كتلقى مثلا دي 2 كتساوي 2.5 مضروبة في الديامتر ديال البولون. سينو ما غاديش تقدر تكالكيلي هكا، ما تقدرش تكالكيلي. بون ما كنظن وقع حتى الفيديو، كنتمنى هادشي يقدر يكون نفعكم. الله يكون نفعكم بشي حاجه، وتو الله معكم، الله يوفقكم ان شاء الله.